السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنكمل الخصائص الفورم، وهنتكلم النهاردة عن الايفنتس أو الأكشنز اللي هي موجودة في البروبرتيز. فهنلاقيها كده على اليمين. الأكشن، احنا عندنا الأكشن هي أول حاجة بتبدأ بالكليك. طيب عايزين نجرب الكليك، نعملها ازاي الكليك؟ أسهل حاجة إن احنا نجيب زرار اللي هو البوتون ده ونضيفه في الفورم، نكبره شويه وبعدين نقف عليه ونروح للكليك. هنضغط هنا ضغطتين دبل كليك، هيعمل لنا فانكشن جديده اسمها بوتون 1 اندرسكور كليك. لو دخلنا في السورس كود هنلاقيها اهي موجوده الفانكشن اهي. هنكتب هنا اي حاجه يتم تنفيذها لو انت ضغطت على الزرار. فاسهل حاجه هنعرض رساله ولتكن مسج بوكس دوت شو، وهنقول ان الفانكشن دي اهي، ده السترنج بتاعنا او ده اللي هيظهر في الرساله اللي هي اسم الفانكشن نفسها. فدلوقتي لما اجي اعمل ستارت هضغط على الزرار ضغطه هيعرض لي بوتون 1 اندرسكور كليك. ده اللي تم دي كده الكليك. ازاي اعمل كليك؟ طيب في حاجه تاني زيها بالظبط اللي هي ماوس كليك، يعني احنا ضغطنا بالكليك بتاع الماوس فعملنا ظهرنا الرساله اهو. احنا وقفنا كده بالماوس وضغطنا كده بالماوس فظهر الرساله. دي بقى بيسموها ماوس كليك، هم عاملين لها بقى حاجه مخصوص اسمها ماوس كليك، هي تقريبا هي. فلو احنا ضغطنا عليها كده هيعمل فانكشن جديده اسمها بوتون 1 اندرسكور ماوس كليك. وهندخل جوه الكود وهنقول هنعرض رساله تاني جديده ولتكن اسم الفانكشن اللي هي دي. فهناخد النيم بتاع الفانكشن ده ونحطه هو الرساله اللي هتتعرض اهو، وهعمل ستارت. يبقى انا كده عندي حدثين، الكليك والماوس كليك. دي الكليك اهي، عرضت اول حاجه ايه؟ البوتون 1 كليك، يبقى اول حاجه اتنفذت الكليك. تاني حاجه بقى هتنفذ ايه؟ البوتون 1 اندرسكور ماوس كليك، لان الماوس نفسه حصل له كليك. يبقى اول حاجه الزرار نفسه حصل له كليك وبعدين انا عملت الكليك بالماوس. طب لو انا جربت الكيبورد اهو، ظهر ايه؟ بوتون 1 كليك وبعدين اوكي، وما ظهرش الرساله الثانيه. ليه؟ لان انا ما عملتش كليك بالماوس. يبقى كده دلوقتي في فرق. لو انا عايز اعمل كليك بالماوس هتظهر لي رسالتين اهو، ادي واحده ادي الثانيه. طب لو انا عملت كليك بالمسطره بالسبيس هتظهر رساله واحده بس اللي هي بوتون 1 اندرسكور كليك ومش هتظهر الثانيه. وشكرا.